وقتك كمقاول اثمن من انك تضيعه في روتين ديال الوراق. ال système تبدل. مرحبا بك في الجيل الجديد مع تراكتيس. من ال dashboard الرئيسي ديال تراكتيس، سير المنيو اللي على اليسر وكليكي على profil. من بعد اختار entreprise. هنا فين غنقادو الموتور د l'automatisation ديالك. دخل المعلومات الاساسية ديال الشركة ديالك بحال السمية و l'ICE. كما كتشوف تقدر تعمر كاع les champs بحال السجل التجاري، la CNSS وال compte bancaire. هاد المعلومات غتكتبها غير مرة واحدة، تراكتيس غتخدم بها للابد باش تجينيري ليك l'acte d'engagement وال BDP وكاع الوراق اوتوماتيكيا في كاع les appels d'offres الجايين بلا ما تعاود تكتب حتى حرف. هبط لتحت ودخل الصفة ديالك في الشركة، مثلا gérant. دابا الخطوة الحاسمة، importer تصويره ديال ال cachet مع ال signature وتصويره اخرى ديال lu et accepté باش ال dossier ديالك يبان احترافي ونقي 100% في ال portail ديال ال marchés publics. من الاحسن هاد التصاور يكونوا ب format PNG بلا خلفية، يعني يكونوا transparents. في الاخر كليكي على enregistrer localement، وهنا تراكتيس كتضمن ليك الحماية totale. كاع هاد les données اللي دخلتي كيبقاو مخبيين غير في ال browser ديالك، حتى واحد ما كيشوفهم او لا كيوصل ليهم. sécurité maximale مضمون. دابا ال profil واجد وال système جاهز، بقات غير خطوة واحدة باش تسيطر على الصفقات. في الفيديو الجاي غنوريك كيفاش تلقى ال marché او ال bon de commande اللي مناسب ليك في ثواني بالرادار ديال تراكتيس، حيت الوقت ديالك هو راس مالك. ترقبنا.